عمان أسعدي أنا ظننا لك السعدة وطوفي بآفاق العلا كوكبا فردا لقد أبت الأقدار يا معهد الأبى لعزك أن يلقى لسلطانه الندى عمان أيا لحنا بحنجرة العلا ويا بحر جود موجه لم يزل مدا عمان عمان العز والبأس والندى ومهد البطولات التي تخلق المجد عمان وما أحلى عمان بمسمعي تصب بها الأفواه في خاطري شهدا ثقاء إننا أطواد عزا وسوددا وأن علينا من جلال النهى بردا خلقنا ولا زلنا كراما على المدى نقي عرضنا بالروح من حادث جدا لنا شرف لا ينكر الدهر نكره تغلغل في أعماق أعماقه فردا وما بالمنى نلنا الفخار على الورى ولكن بفعل يصدع الحجر الصلدا هدمنا كيان المعتدين ودمرت صواعقنا من أضمر الغدر والحقدا صفات كمالا خضنا رينا بها فكانت لنا جسما وكنا لها جلدا إذا حن رعد المدفعية قاصفا تخر جبال الراسيات له هدا ولاحت بروق الانفجارات في دجا حنادس سحب النقع تستنطر الجهدا نرى بأسنا يزداد هولا وشدة وأنفسنا تزداد في عمرها الزهدا وكل سيفنى غير أن فناؤنا عزيز مدى الأيام لا يقبل النقدا فطوبى لإفق المجد أن ضياءنا تألق فيه بعد إن كان مسودا لكل زمان يخلق الله قدوة مباركة منا تعلمه الرشدا كقابوس في هذا الزمان وقبله ألوف من الأقباس لم أحصهم عدا وختمي إذا كملت فيهم مديحهم لقد كان قاموسا لهم جمع الحمد ومن بر مشي فعله الغد لم أجد من القول والأكثار من ذكره بدا يكلفه عرش الجلال فشفي ذراه لكي يلقي لكون العلا زمدا وأختم قولي بالصلاة على النبي محمدا المبعوث بالدين والهدى.